اليوم ايش راح تسوي؟ محمد؟ ها؟ ايش راح تسوي اليوم؟ راح اقلب الدنيا. ها؟ راح اقلب الدنيا، هسه المفروض اقول لك سيدي انا جندي. عبد الله، صور. شمس مو يمك صح؟ Okay. لا. شمس مو يمك صح؟ عبد الله، صور.